السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. خوتنا وحبابنا وعشراننا وأصدقائنا وعائلاتنا ومواتنا، خوالاتنا، عماتنا، ولاد عمامنا، ولاد عماتنا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم بغيت نشكر واحد الأخ اللي عزيز عليا من القلب، اللي هو الأخ سيمو تركي، اللي هو خونا وصديقنا. كنقول لك شكرا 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 بزاف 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 بزاف. والله عمرني ننسى خيرك، عمرني ننسى خيرك. انت عارف اخي سيمو، انا ما كنساش الخير. علاش؟ اللي كنسى الخير غير ولد الحرام. انا عمرني ننسى خيرك. علاش؟ وقفتي معايا في واحد الوقت اللي كنت مسدود، ما عارفش كيفاش نبدا في القناة. انت راك عارف، ملي تتجرب حاجة بحاجة، حاجة بحاجة، حاجة بحاجة، صافي الدنيا كدور، كتحس بألف ألف باب مسدود، انت تعرف منين تبدا. راك عارف، ملي كتبدا هكا في القناة كتكون شي شوية ديال السدان ديال البيبان، راك عارف، و صافي راك عارف. اخي سيمو، شكرا لك بزاف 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 اخويا سيمو تركيا. انا كنقول لك جزاك الله خير على الوقفة اللي وقفتي معايا. انا عمرني ننسى الخير ديالك، عمرني ننساه. علاش؟ انت درتي فيا خير كبير، عمرني ننسى هذا. والله انا كنقول لك لا شي غلط صغير ولا شي حاجة اللي ما عجباتكش قولها لي اخاي سيمو، ماشي مشكل. علاش؟ عمرني نهز فيك عينيا. علاش؟ انت عارف كنحترمك كصديق، كنحترمك، وانت déjà داير في خير ما كنساهش، عمرني نسيتو. لا شفتي شي غلط هكاك كنت حطيتو في القناة، ولا حطيت شي حاجة غلطة، ولا حطيت شي عنوان غلط ولا، قولها ليا وانا غادي نجرب نعقب نموديفيك الحاجة، و بشوية بشوية تتقاد معانا شو الوقت. راك عارف اخي سيمو، شكرا لك بزاف بزاف وجزاك الله خير. انا ديما معاك وديما معاك وديما معاك وديما معاك. انا ديما كنكون عندك في القناة، ديما كنرجع الفيديوهات ديالك، كنصنت ليهم خايط بخايط، خايط بخايط، خايط بخايط، تنعقب نصنت الفيديوهات كاملين. وملي تنكون ناعس هنا في البيت كنخلي الفيديو دايز، كنخلي الفيديو دايز باش نعاونك واخا شي شوية. سيمو، انت صديقنا و انسان محترم، انسان ولد الناس، واللي ولد الناس عمره ما يخيب. اسمع هادي، اسمع اخويا سيمو، انسان اللي ولد الناس عمره ما يخيب. والله انت انسان ولد الناس، والله ديما معاك اخويا سيمو. عقل، انا كنقولها لك، انت ولد الخير، والله ديما معاك. والله الله عارفك بلي انت ولد الناس. علاش؟ مبعد عليك شر الخلق. انت انسان. Vraiment vraiment ظريف، انسان ولد الناس، الجودة والكرم، وانسان خلوق. انا كنقولها انسان خلوق، واخا شي مرات كتعصب، normal، داكشي normal، ما نهضروش عليه. واخا كتعصب تنقول سيمو تتعصب كاع ما عندي فيه. انا تنقولها ديما، تنقول لجميع القنوات كاع ما ديو على السيمو، تنقول ما ملي تتعصب ما تعقبش يعرف بالله. انا كنعرفك القلب طيب، القلب الخلوق، القلب الانسان، الانسان ولد الناس، الانسان اللي عنده قلب زوين. نعرفك يا خويا سيمو. وثق فيا بلا انت انسان ولد الناس، عندك قلب زوين، وانا عارفك، والله عارفك حق مولانا اخويا سيمو. راك تعرفني مزيان، انا ما كنساش الخير ديالك، عمرني نسيت الخير ديالك، وكتبقى ولد الخير وديما ولد الخير. والله يخليك امي سعديه، سلم عليها بزاف بزاف، وعواشركم مبروكه وعيدكم مبارك في هذا النهار الكريم، وعيدكم مبارك في هذا النهار الكريم، والوليدات هما عيدهم مبارك في هذا النهار الكريم. والحمد لله نتوما ولاد الناس، ولاد الخير، وكتبقاو ديما ولاد الخير. هادو هما المغاربة، هادو هما الامثال المغاربة. ملي ما كيعجبهمش شي حاجة كينوضوا يدويو عليها، هادو هما المغاربة. انا ما كنقولش الاخرين ماشي مغاربة، لا، غا باش نفهم بلا حنا المغاربة ملي ما كتعجبني شي حاجة كنوضو نهضرو. علاش؟ كنشوفو من القلب باش حاجة ضراتنا وعطاتنا الالم بزاف كنوضو نهضرو عليها. علاش؟ كتكون واحد الحجرة في القلب. والله علاش داكشي كيضر. واخا حنا كنجربو نديرو شي حاجة ما كاينه و ما كنسوقوش وكنديرو شحال من حوايج، شحال من حوايج باش ما نفكروش في هذيك الحاجة. وكنقول لك انت انسان ولد الخير، وربي معاك، وديما رضات الوالدين، وديما رضات الوالدين، رضات الوالدين هي اللي معاك اخي سيمو. علاش عمرك ما خيبتي، وانا من نهار كنعرفك. اول مرة اخي سيمو غندخل عندك القناة، واحد النهار كنت كنغلف في اليوتيوب، كنت كندور. حنا كنقولوها شي، كنقولوها بزاف الكلمة، كندورو بزاف في اليوتيوب. وواحد النهار بنت لي القناة ديالك، دخلت نشوف بحالي بحال اي ناس، ايهات الناس. بنت لي القناة ديالك، دخلت تفرجت فيديو واحد، فيديو الثاني، فيديو الثالث. قلت هاد الدري هذا انسان، رجل نعم الرجولة، لا هو لا الاخ الاخر عبد الحق جواره. نتوما كنتو كتهضروا على الحق، ديما هضرتوا على الحق. انا ملي تفرجت في القناة ديالك الاولى اللي مشات، كنتاسف لك اخويا سيمو على القناة اللي مشات، كنتاسف لك بزاف بزاف. وكاع درنا خاطرنا ملي عرفنا بلا القناة ديالك مشات. كنتاسف لك اخويا سيمو، كنتاسف بزاف بزاف. و ما ياخذ الحق في حالو سباب. وكنت كنقلب هكا في الفيديوهات حتى بانت لي القناة ديالك، دخلت كنتفرج فيديو مورا فيديو، فيديو مورا فيديو. عرفتك كتهضر بحقانية وبحرقة. علاش؟ الانسان اللي كيهضر بحرقة هو اللي مرضي الوالدين. انت مرضي الوالدين اخي سيمو، انا كنعرفك مزيان وهضرت معاك، وانسان خلوق، انسان عمرها دار، ولد الناس، ولد الخير. فايتي هضرتي معايا في يامات عادل الميلودي، كنت شكون اللي كنتي واحد النهار عطيتي الرقم ديالك واحد الاخت، ما بقيتش عاقل دابا سميتها، كنت عطيتي النمرة ديالك لواحد الاخت، وانا عقبت كتبت الرقم ديالك، كتبته عندي انا، وانا نجرب نرسل ليك. ملي كان عندك هذاك اللي عنده الطربوش ديال كوبوي، داك ديال الميريكان، اللي هذاك كان فوق العود. السلام السلام، قلت لي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خويا العزيز. قلت لك واش سيمو تركيا؟ قلت لي اه انا هو سيمو تركيا، شكون معايا؟ قلت لك امين. كانت عندي واحد القناة سميتها امين ولد فاطمة. وقلت لي السلام عليكم خويا العزيز، كي داير؟ هاني، لاباس عليك؟ قلت لك لاباس الحمد لله، معك الحمد. قلت لك راك الشاية وغادي بلا مناقشة. قلت لك عندك قناة زوينة، vraiment عندك قناة غادي مزيان، وخدم فيها خاي سيمو، الله يسهل امورك، بالتوفيق ان شاء الله. وذاك النهار عرفتك الرجولة من الطفولة وإنسان خلوق. كنت بغيت نهضر معاك حتى في داك ال sujet ديال عادل، وصافي ما بقاش كان عندي الوقت ذاك النهار. عقبت قلت صافي حتى لشي نهار نعقب نصوني عليه ونهضرو انا وياه. صافي هكاك مشات الايام. واحد النهار كنتي بدلتي الرقم يمكن، كنت قطعت بيناتنا اتصال، كنت قطعت بيناتنا اتصال. وفي الاخر واحد النهار كنت دخلت عندك بالقناة ديال امين في ايطاليا يمكن، كنت قلت لك السلام خويا سيمون، بخير لاباس عليك؟ كنتي قلتي لي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته خويا العزيز، السلام عليكم السلام عليكم، كي داير؟ هاني لاباس عليك؟ وواحد النهار كنتي عطيتيني الرقم ديالك وكنتي عقبتي بدلتيه، و عقبت واحد النهار تاني دخلت بالقناة ديال المغربي ملاكي باقي نعقل، وكنت هضرت معاك. وكنقول لكم الاخوان، كنقول لكم سيمو تركيا ولد الناس، ولد عائلة كبيرة، انا كنعرفو مزيان وهضرت معاه، وانسان خلوق. انا كنقول لكم من القلب، انسان خلوق، انسان ولد العائلة، انسان نعم هذا قلبه زوين، قلبه حنين والله. علاش كنقول لكم سيمو تركيا انسان نعم هذا انسان خلوق، انسان مربي ومربي ومربي 100%. واخا يبان لكم سيمو تركيا كيعاير وكيخسر الهضرة، لا ماشي هو داك سيمو تركيا. والله الإخوان ماشي هو داك سيمو تركيا. والله انا هضرت معاه في ال privé وعرفت سيمو تركيا اخر. والله انا كنت تيبان لي داك سيمو تركيا ديال اليوتيوب فين كان كيطلع ليه الدم، حتى انا كان كيبان ليا هذاك الدريري. ما في الاخر ملي هضرت معاه وهضر معايا في ال privé بان ليا انسان طيب، انسان عمرها دار، انسان خلوق ومربي ولد الناس وميمتو لعمرها دار، و انسانة خلوقة، انسانة لعمرها دار، وهو انسان عمرها دار، ودارهم عائلة محترمة، عائلة لعمرها دار، عائلة ديال بصح. وكنقول لهم شابو من هذا المنبر هذا، برافو عليكم. وعندكم وليد عمرها دار، وعندكم دري خلوق، دري مؤدب ما شاء الله، و كنتمنى ليه التوفيق. والله كنتمنى ليه التوفيق. علاش؟ انسان عمرها دار، انسان خلوق. وانا عاشرته في ال privé، هضرت معاه شي خطرات، السلام عليكم كي داير خويا سيمو، كي داير امي سعديه، كلشي مزيان. انسان خلوق، انا كنقولها لكم سيمو تركيا انسان عمرها دار، انسان ولد الناس، ولد دار كبيره. واخا يبان لكم هو شي مرات كيرياجيكتي مالي وكيرياجيكتي بواحد الطريقه خايبه، لا ماشي هو داك السيمو تركيا. انا هضرت معاه في ال privé وكنحلف لكم بالله دا انسان عمرها دار، ولد الناس، ولد عائله كبيره، دارهم كبيره، والناس كرماء، ناس مربين مزيان، ناس نعمرها دار. انا كنقول ناس مربين 100%، وهو مربين 100%. وكنقولها لكم ما تديوش عليه النظرة خايبة، الله يجازيكم بخير. هذاك الانسان كون عاشرتوه في ال privé، كون هضرت معاه في ال privé، بان لكم انسان خلوق مؤدب، انسان عمرها دار. انا عرفتو عن قرب في البريفيات، انسان خلوق، انسان عمرها دار، و انسان ولد دارهم. انا كنقول لكم سيمو تركيا انسان اللي عمرني ننسى خيرو، انسان عزيز عليا، والله يا عزيز عليا. وهو كيبقى بحال الاخ ديالي الكبير، هو في المرتبة ديال الاخ ديالي الكبير. وكنقول ليه بالتوفيق اخويا العزيز، راك عزيز وغالي، وشكرا بزاف وبالتوفيق، وكنتمنى لك كل خير. ولا احتاجيتي شي حاجة اخويا سيمو، احتاجيتي شي حاجة اخوك ديما معاك، وديما معاك اخويا سيمو، وربي ينور لك طريقك، والله يسهل امورك، والله يخليك امي سعدية، الله يطول في عمرها. وشكرا بزاف بزاف على كل حاجة درتيها معايا، شكرا بزاف بزاف وعلى كل عمل، شكرا بزاف، جزاك الله خير. وعمرني ننسى خيرك، خيرك سابق اخويا سيمو. وتهلا ليا في امي سعدية، وتهلا ليا في راسك. وسمحوا لي الاخوان كثرت عليكم في هذا الفيديو هذا. شكرا لكم وشكرا للاخ سيمو تركيا. علاش؟ انسان خلوق، انسان ولد الناس، دارهم كبيره، انسان عمرها دار، انسان مربي. انا عرفتو عن privé عمرها سلعة والله. سمحوا لي الاخوة لا طولت عليكم في هذا الفيديو هذا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وخويا سيمو، عواشرك مبروكة، عيدك مبارك عليكم وعلى اجمعين المسلمين وعلى اجمعين المغاربة حتى هما داخل وخارج ارض الوطن. وخوتنا الجزائريين ما نساوهمش حتى هما، واخا كاينش بعض، الله يهديهم، الله يهديهم ويرد بهم هذا المنبر. وسمحوا لي الاخوان، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عيدكم مبارك وعواشركم مبروك. السلام عليكم.